السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شباب، كيفكم؟ شو اخباركم؟ رجعنا لكم بفيديو جديد من لعبة جديدة، لعبة بلالين. اي نعم، لعبة بلالين يا شباب. طبعا قبل ما نبلش في الفيديو، اذا ما انك مشترك في القناة اشترك وفعل زر الجرس، وشكرا كبير للناس اللي علقوا على الفيديو الماضي. انت كمان علق على هذا الفيديو لحتى تعليقك يكون في اول الفيديو اللي جاي. فما بنطلع ما بنطول عليكم، و let's go نبلش في الفيديو. وهلا راح نبلش اللعبة يا شباب. معنا level 1، شوفوا مكتوب level 1 يعني المرحلة الأولى. ترى اللعبة easy وسهلة، وإن شاء الله كل مرحلة بنجيبها بأول مرة وما نتعذب فيها. طبعا عبود الإعلانات راح يعذبوك أخوي، أنا ما دخلني. شوف دخلت هون مشان أشتري إني ألغي الإعلانات، بس ما قدرت. دخلت هون مشان أربط بالفيسبوك واشتري من الجوال وافتح من الايباد، كمان ما بزبط. يعني اذا تعذبت ما دخلني اخوي. نقول يا رب وبسم الله. وهاي اول ضربة، لا من اول مرة، من اول مرة يا اخي. الاعلانات مشان الله، الاعلانات يا اخي، الاعلانات. okay تاني مرحلة بسم الله. شوفوا بتعملوا لها هيك، لا لا عادي. العمى هاي كيف هيك؟ بدنا نزتها هيك هيك هيك. ولا لا من بداية، لا يا ظالم، شيل شيل، لا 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 لا. حلوة اسطورية. حلو المرحلة الثالثة. قول والله صعبة هاي، كيف هيك؟ بدنا ندخلها من هون، شو رايكم؟ من هون هيك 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 هيك. شوفوا شوفوا هيك. لا والله حلوة هاي، ما تطلع يعني، خلاص ما تطلع. اوه والله مرحلة رابعة easy كتير يا شباب. شوفوا شوفوا شوفوا. لا لا يا غبي مش هيك. ايوه okay شوفوا نضرب هون مشان هيك تصير طق طنق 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 طنق. وح والله اسطورية الضربة يا شباب. نعمل له next، ما بدنا مصاري، تضربوا انتوا المصاري. هاي كمان لازم نعمل مثلها اتوقع، ولا شو؟ لازم هيك. لا لا إيه لا إيه لا إيه لا. نعم هاي شوي صعبة احسها. ايوه لا لا ارجع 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 ارجع. ليس الان، ما بدنا نقيم اللعبة اصلا، ضربة ما بدنا نقيم. شو هاد؟ صندوق؟ خلاص ما بدنا مصاري منكم. okay مرحلة السادسة نجيبها، نجيبها هيك. لا تطلع لا تطلع من اول مرة، من اول مرة. وصلنا على المرحلة السابعة. والله والله هاي صعبة، كيف بدنا نجيبها يا شباب؟ حدا عنده خبرة؟ حلوة. ولك انا حريف، انا لعيب، انا اللي بختم اللعب كلهم كلهم كلهم، easy easy، كلهم بطاطا باذنجان. شوف هاي هاي هاي، شوف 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 شوف، شوفوا تعلم، شوفوا تعلم، شوفوا تعلم، تعلم تعلم من اول مرة، من اول مرة. لا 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 لا، حلو حلو، لا ارجع ارجع، لا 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 إيه لا. مدحنا كتير. okay نعيدها من اول مرة. حلوة حلوة، لا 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 لا. شباب ترى هاي المرحلة طلعت صعبة، نجربها هيك مرة تانية، نضرب هيك قوية، اضرب. لا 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 عادي. اصلا انا يعني انا لو بدي، لو بدي هلا بخلصها. شوفوا ها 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 هلا بخلصها، ها ها شوفوا ها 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 شوف، يعني لو بدي بخلصها، بس انا يعني هيك عم هيك يعني عم دلع حالي على اللعبة. ولا والله هي صعبة، كأنه نضرب هيك. ايوه حلوة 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 اسطورية. لا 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 اروع. نضربها هيك شوي لا ايه ان يا اخي ابوس ايدكم، ليش تحطوا الاعلانات؟ ليش ليش؟ okay نعمل هيك، نعمل هيك. لا إيه لا تنزل، إيه لا ارجع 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 حبيبي، ارجع. ايوه ارجع ارجع ارجع. ايوه نط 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 يا زلمة نط. ايوه لا لا لا، ايوه نط. ايوه حلوة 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 حلوة، اسطورية اسطورية ورب الكعبة اسطورية. جيب شيل ابو عبير، شيل شيل. اوه لا هاي بدها هيك ضربة قوية نجيبها هيك. اوه 3 عصافير بحجرة وحدة. ايوه مرحلة ال 11، 11 خلينا نجيبها هيك. اضرب. يا عمي والله دمرتونا بالاعلانات ورب الكعبة دمرتونا. ايه مرة ثانية طلعوا لنا هدول. يا عمي خلاص نحن بردنا ونحن عم نطلع عليكم خلاص. لك لا يا اخي ما بدي نزل، لك ايه حبيبي ما بدي نزل. الله كيف بدي الغي؟ okay هون اشارة. نعم والله خفت اني انزل اللعبة. okay خلينا ندخلها من تحت. نعم ليش هيك؟ طيب طيب نجرب طريقة تانية، شو رايكم؟ نجرب هيك. حلوة. روح روح روح، لا توقف، اوعك تطلع، اوعك تطلع. نحن حاكين للشباب نقول ايوه انت هيك عيوني، نحن حاكين للشباب انه لازم كل ضربة نجيب وحدة. ايوه حبيبي والله. ابو wow ايش هاد ول. okay بنجيبها اول مرة. يعني قصدي لا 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 بالغلط، لا هاي بالغلط، هاي بالغلط، لا تحسبوها هاي بالغلط شباب. اضرب دقيقة، اضرب هيك يا اخي. ليش ليش يعني عم بضرب مشان تنط وتفوت وتطفش يعني؟ خلاص يا الله يا الله اكبر، الله اكبر يا اخي. نعم يا زلمة يا زلمة يا زلمة، ليش هيك عم تصير؟ طيب دقيقة نزلتها هيك. انا هدول الالعاب اللي هيك بتنرفز منهم. ها هيك. لا اله الا الله. اعلانات فوقها كمان، فوقها اعلانات. يا شباب والله بلشت اعصب، دمرتونا انتو بالاعلانات، دمرتونا دمرتونا. قلنا بدنا نلعب نصور فيديو حلو ونستمتع باللعب، طلع مو هيك الشغلة، طلع فيها تعصيب. يا الله على هاي المرحلة بدي اجيبها، يعني بدي اجيبها، بدي اجيبها. خلاص تنحت معي. لك شو؟ ليش؟ ليش؟ حلوة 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 حلوة. والله عصبتني ورفعت لي ضغطي يا اخي. يا اخي ما بدنا free. ابو شوفوا هذا، هذا هاي هيك حلوة. لا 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 ترجع، لا ترجع اخوي، لا ترجع، ابوس ايدك خاطر الله لا ترجع. حلوة حلوة حلو بطل. ولك انا، ولك انا لديكم لا خوف عليكم. شوفوا هاي اصلا easy كتير، تعمل لها هيك. ايوه هاي بدها تكتيك يا معلم، لازم نجيبها من اول مرة. شو بتقولوا انتو؟ من اول مرة؟ يلا من اول مرة، لازم تكون من اول مرة. عما هاي، هاي كيف بدها تطلع فوق هلا هاي؟ لا لا شباب، هاي كيف بدها تطلع فوق؟ حدا يفهمني بس. نضربها هيك. ايوه. لا ايه ايه والله شو هاي اللعبة؟ والله لعبة اسطورية هاي كأنه، ولا شو؟ يا اخي خلاص بلا هاللعبة الاسطورية. شباب كيف بدنا نحط هاي؟ حدا يفهمني. نضرب هيك نجرب. لا تطلع اخوي. ايوه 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 ايوه. طيب العمى والله صعبة. كيف هيك؟ لا العمى مرحلة ال15 صعبة. لا إيه لا إيه ليش إيه ليش ليش عم تطلع؟ okay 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 تركيز تركيز، بدنا تركيز بدنا تركيز ايفان، بدنا تركيز. دي اطلع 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 فوق، ما قال لك اطلع، اطلع فوق اطلع فوق، انزل اطلع فوق. يعني بنجرب مرة تانية. يلا يلا ايدي، يلا ايدي، ايدي يلا مشان الله، يلا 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 يلا. انا انا النار، الاعلانات دمرونا. okay هاي easy اتوقع. لازم هيك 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 نجيبها شوي، نضربها هيك. اوهو والله كانت رح تجي بس ما زبطت. طيب نضربها هيك شباب، شو رايكم؟ هيك اجت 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 اجت. حلوة حلوة شباب. هيك بنكون وصلنا نهاية الفيديو، بتمنى عجبكم الفيديو. لا تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس، واذا عجبتكم الفيديو اكتبوا لي بالتعليقات لحتى اسوي لكم الجزء الثاني. وغير هذا الشيء يا شباب، فينا نحن نأسس بنفسنا، فينا نأسس ديكور ونعمل الشيء اللي بدنا اياه مثل ما انتم شايفين قدام عيونكم. تمام يا شباب؟ فلا تنسوا تحطونا like وتكتبوا لنا بالتعليقات اذا بدكم الجزء الثاني. السلام عليكم ويلا bye.